Vlog في ليون، impossible تشوف هذا الجو هذا وما تجيش ليون. مدينة سياحيه، كلشي كيجي لها، الجو فيها ناضي كناضي، ما يمكنش تحس بالقنط في ليون الا كنتي كتعرف تخرج وعندك مع من تخرج. شتي راه impossible تحس بالغربة وانت في ليون، غير خصك تكون عندك مع من كتخرج، حيتاش الجو ديالها راه جو ناضي. والله كنت فرحان بهذا الجو حتى واحد اللقطة الصراحة وانا نتصدم، راه ما يمكنش. هادي هي ليون، ها ليون ها ولينا بحال باري دابا. خرج في الشمس، والله تخرج في الشمس انا. كما كتشوفوا تبدل الجو 180 درجه وشدتنا الشتا حتى لقينا واحد الكافي قريبه، café bar، دخلنا ليه، صراحة زوين بزاف. دخلنا كونسومينا، لعبنا des jeux de société، ومن بعد مشينا شدينا البوس في هاد الشتا حيتاش ما حبساتش كاع. الناس ديال ليون قولوا لنا فين شداتكم الشتا ديال البارح، حيتاش راه كانت الشتا insupportable. تبارك الله، اللهم بارك. نشوفكم vlog واحد اخر، تهلاو، سلام.